السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا هلا فيكم بفيديو جديد. اليوم حسوي معاكم بانكيك محشي بالشوكولاتة بطريقة سهلة، لكن في البداية أتمنى تشتركوا بالقناة وتسووا لايك وشير للفيديو، ويلا نبدأ. نحتاج النوتيلا ونعمل فيها كذا، ندخلها الفريزر عشان تجمد. للبانكيك محتاجين كوب حليب، ملعقة سكر، 3 ملاعق زيت، بيضة واحدة، شوية فانيلا، كوب دقيق، ملعقة كبيرة بيكنج باودر، شوية من الملح. نخلطهم، وبعدين نتركهم عشان يرتاحوا لمدة 10 دقائق. وفي طاوة غير لاصقة على نار متوسطة نحط شوية زيت ونمسحه كذا بالمنديل، وبعدين نحط من خليط البانكيك. ولما تبدأ الفقاعات هذه تطلع، ناخذ النوتيلا اللي جمدناه ينشال معانا بكل سهولة ونحطه على البانكيك، وبعدين بخليط البانكيك نغطيه زي كذا. وبس، هذا كان فيديو لليوم، إن شاء الله يكون عجبكم. ولا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، تعملوا لايك وشير للفيديو، واستنوني بفيديوهات جديدة. مع السلامة.